اجينا على طرطوس لعند السيد علاء والمدام لما، حكوا معي جايبين غزال على المدينة. بعد ما جابوه يومين حسوا انه مستحيل يعيش بالمدينة، فبده هيك جو مثل عندي. حكوا معي الله يجزيهم الخير وقالوا لي انه حطه عندك واعتني فيه. يعني شكرا على الثقة، عن جد كثير انبسطت، وان شاء الله فينا نعتني فيه قدر الامكان ويكون بجو وياخذ راحته على الاخير. اكيد نحن عندنا ثقة فيك، وبدي اتشكرك، بدي اتشكر وجودك اليوم عندنا، وبدي اتشكرك لانك انت فورا لبيتنا واجيت لعنا على طرطوس. الله يسلمك يا رب. اكيد واجبه والله، ما شاء الله بتجنن، بس شفتها على الصور سحبت قلبي. الله يسلمك يا رب. شكرا لكم عن جد والله كثير كثير ممنونكم، وان شاء الله بكره بتشوفوها صبية وبتشوفوا اولادها اذا الله راد. ان شاء الله يا رب. على راسي وعيني حبيب القلب. طبعا اكيد اكيد راح سميها لمع اسم المدام، لانه عم يقول لي الشاب انه فكرتها انه تحكي معي، فاقل ما يمكن نسميها لمع. تسلم، الله يخليك يا رب. على راسي يا رب، ويبارك فيك يا رب، واهلا وسهلا فيك. على راسي وعيني والله. شكرا لانسانيتك. على عيني. اهلا وسهلا فيك. هلا.